السلام عليكم. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. كي راكم دايرين غاية؟ إن شاء الله قاع تكونوا بخير وعلى خير وبصحة وعافية. اليوم إن شاء الله ما كانش وصفات، اليوم كاين مستلزمات تاع الحلويات. إن شاء الله اليوم راكم رايحين تشوفوا معايا أسعار الحلويات اللي راهي دروك. ما يقبل هذا خواتاتي ما تنساونيش ب les j'aime هكا، ما تنساونيش ب les j'aime باش الفيديو يطلع ويشوف اكبر عدد ممكن. ونشكركم بزاف بزاف خواتاتي على دعمكم للقناة، ربي يحفظكم وربي يخليكم ليا. واللي دخلوا معنا جدد نقول لكم مرحبا بكم معايا، نورتوني شرفتوني. واللي راهم يشوفوا فينا لاول مرة نقول لكم مرحبا بكم معنا في القناة. ان شاء الله راكم رايحين تنوروني وتشرفوني، وان شاء الله راكم رايحين تستافدوا بالبزاف. يلا نقولوا بسم الله. كما راكم تشوفوا هنايا خواتاتي هادو هما المستلزمات ومازال كاين من الهيتا كما راكم تشوفوا. المهم كاع الحاجة اللي شريتها راني راح نشاركها مع خواتاتي. اول حاجة نبداو بها على بركة الله اللي هي السكر glace. هنا راني شاريه نوعين تاع السكر glace، راني شاريه هذا نونورس وراني شاريه المرجان. voilà راني deux paquets. تسمى هنا غادي نعطيكم السعر تاع ال paquet اللي شريته. Normalement ال paquet الاول تاع المرجان يدير 11500 لل paquet لل sachet. هادوك les deux paquets شريتهم 205 276,000. وبالنسبة للنونوس يدير 12,000 وهذاك ال sachet يدير 144,000. Normalement هادو هما الاسعار. وبالنسبة هذا الصول شريت هذا الدهان شريت تاع 5 كيلو direct، ما بغيتش نشري بالوحدة. Alors هذه فيها هذه الكرتونه فيها 5 كيلو، تسمى شريت انا زوج تاع الكراطين. Alors كل كرتونة دير normalement 130,000 للكرتونه الوحدة، تسمى زوج كراطين شريتهم 260,000. هنايا نروحوا للوز الابيض. Voilà اللوز الابيض، voilà شوفوا غادي نوريكم هكا باش تشوفوا la qualité تاعه. هذا شريته للكيلو 170,000، 170,000 للكيلو. Voilà شريته 170,000. هنا راني نوريكم même نزيد نتاكد ب la facture. 170,000 للكيلو. على بالي كان شي بلايص يدير شوية غالي. Alors هنايا راه عندي الكاوكاو، وهنا الكاوكاو راني شاريه كمية كبيرة. المهم غادي تشوفوا la qualité. انايا normalement شريته 100 شريته 44,000، تسمى 44,000 للكيلو، 44,000 للكيلو. Voilà ودروك غادي نروحو للقرقاع ولا الجوز. Normalement شريته 120,000، 120,000 للكيلو، بصح نوعية شابه. Presque هنا راه حبه على حبه، ماشي هذاك المفتت الشيرات، راه حبه بحبه كيما راكم تشوفوا. شريته 120,000. Voilà 120,000. راني نقول لكم ونزيد نعاود نتاكد. هنايا normalement هذا البودغ تاع poudre amande، هذه la marque ايدين شريته. قبل ما نقول لكم خواتاتي زادوا فيه بالبزاف. انا كنت نشريه 130,000، ردوه 165,000 للكيلو. زادوا فيه طلع direct presque فايت 50,000 زادوا فيه. هنايا القطايف شريتهم 17,000، خطره 17,000، خطره 18,000. المهم هنا شريتهم 17,000، 17,000 شريتهم 17,000 للوحدة. وهنايا شريت هذا ال chocolat à tartiner تاع ال bidon normalement تاع 3 كيلو، شريتها 145، تسمى 145,000. وشيرات هذه la vanille، ماذا بيكم تشرو هذه la marque شابه بالبزاف، سموها لا برودا، شابه بالبزاف. شيرات تبغوا تشرو بالميزان تدو بال 10,000 ولا sinon. انا هذه تاع الباطه هذه الكبيرة normalement شريتها 195,000، تسمى 195,000، 195,000. الفرينة هذه تاع 10 كيلو شريتها من سوم 53,000، 53,000. La pâte à sucre شريت هذه la marque. انا شريت هذه القابسه direct فيها normalement 10، juste قلعت 3 من ال blanc ودرت 3 موف باش هكا ما نضلش اللون. شريتها من سوم 120,000، تسمى 120,000، تسمى وحده من سوم 12,000 للوحدة، 12,000، 12,000 للوحدة. هذيك القابصه دير 120,000. Normalement شريت هذه الكرتونه كبيرة تاع ال chocolat mais خدمت بها. دوك نشارك معكم الروتي اللي غادي نخدم به ان شاء الله. المهم هذه كرتونة كبيرة تاع كيلو فيها 10 تاع الطابلات، دير 625 الف، سما 625 mille، 625 الف. هذه في تاع كيلو فيها 10، وتبغوا نتوما تاع رطل فيها 20. نتوما ما تبغوا، انا مهم mais خادمه بيه ديت غير وحده كبيرة باش ما نضلش يكونوش عندي ساشيات بزاف. Alors هنايا هذه الدهان تاع ال feuilletage شريته من سوم 18000، ثاني 18000 للوحدة. هنا راني شاريه 6 ولا 7 ولا ماني عاقلة الشيرات، المهم 18000 للوحدة. البيض هذا الكاجو normalement يدير خمسة و 55 mille، normalement 55,000، وقيله 55,000. المهم انا شريت ثلاثه، الاولى déjà راني قضيت عليها، كملت معاها. السكر تاني normalement شريت وحده تاع 10، راهي presque راهي في الكمال. Normalement كيلو يدير normalement نسيت الشيرات بالألف شوية تهرب لي، 9005 voilà. هذا les bouquets تاع الورد شريتهم، هذا بالذات شريته 65 الف للبوكي الواحد. غادي نوريكم النوع الزاوج وهو ماشي كيف كيف الشيرات، واحد شريته هذا غالي mais الزاوج شريته رخيص. هادو الشيرات شريتهم normalement 18 mille، 18000 للوحده. هادو تاع les esquimaux 18000 للوحدة. وهادو تاع les sablés كاين وحده دير 10 mille وحده دير 14 mille. وحده هادو تاع la décoration شيرات، هادو كنت نحوس عليهم لله وما كنتش لاقيتهم، وحده تاع النفاس وحده تاع العمرة، هذيك اللي تجي فيها عمره مقبولة كلش لا تعقلوا، كنت انا نكتبها بيديا، دروك ça y est لقيتها واجدة directement نطبعو. وهذاك تاع ال nounours ça fait longtemps وانا نحوس عليه ما لقيتهش كاع. شاتاني هادو les caissettes dentelle ولا l'organza شريتهم من سوم 7005، 7500، و des fois نشريهم 8000، des fois 9000، هي وكل حانوت كيفاه. المهم انا هادو شريتهم من عند grossiste. وهذا النوع الزاوج شيره تاع الورد هذا شريته 55000 للبوكي الواحد، mais vraiment شيرات ماشي كيف كيف، هذا شوية يتفتت ماشي كيما الاخر، الاخر غالي عليه بصح تبان لي مليح. هذاك شريته 65000 للبوكي وهذا 55000، بصح ماشي كيف كيف. وهادو normalement هادو les bagues de fiançailles اللي يجو بال doré، هادو راني شاريه quantité كبيرة، normalement 300 حبه، نقامت لي 300 mille، 300,000، normalement 300,000 شيره 300 mille، انا شوية بالالف تتلف لي. المهم 300 mille ولا 300,000، هادو تسمى وحده ب1000، وحده ب1000 شيرات. غادي نغد معاكم تاني هذا الجلوكوز يدير 15 mille ولا 15000، normalement 15000 الشيرات. هادو يديروا هذا ال nacré يدير 38000، 38000 للوحدة الشيرات، خاص شوية غالي هذا. Juste انا حسبت انا مداري نشري غير ال gold، mais لقيت بركة presque كيفاه، انا رفدتها على الله. وهادو وحده solvant، وحده دير 35000 وحده دير 18000. وهذا هذاك ال nacré يدير 25000، nacré blanc doré. والتيلوز تيلوز normalement يدير 19000. وهادو الشيرات les boîtes هادو الكبار normalement راني شاريتهم 200000. Voilà هذه هي الشيرات، ان شاء الله ما نكون نسيت صالحه معاكم، même هكا تدو فايده تعرفوا الاسعار اللي راهي في ال marché تاع دروك. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ما تنساونيش خواتاتي بدعمكم للقناة، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والى الملتقى، سلام.